رحم الله عليك، وصلنا. تاكسيات. رحم الله عليك قلبي، رحم الله عليك عيني. لا لا، وصلنا، رحم الله عليك. يا خيك، لا تدقون، انت مو هسه قبلك حاكوني. رحم الله والديك حبيبي، وصلنا، رحم الله والديك، قلت لك رحم الله والديك. ما لا تلح، ما لا تدقون، ما اريد. الو، محمد، هسه جايك جايك، لحظات وجايك يمك. هسه بس خلي اشوف لي تاكسي. هسه هذا يمكن تاكسي، لا، هذا مصعد عبري. هسه ثواني جايك، غمض فتح يم مكانك. الله الله، هلا حبيبي. وين راحوا التاكسي هذول؟ معقولة ماكو تاكسي؟ معقولة ماكو احد؟ يعني شارع فراغ؟ هيك بس عرض المحلي تاير، هسه هيك على الاقل بس تاير. الدعبول انا ايش قاعد ادور؟ خو ماكو شيء. هسه يجون هسه. يعني ربي، صار لي يومين تاكسي ما يفوت، ليش؟ تاكسي يعني فشي، الشعب العراقي كله يشتغل تاكسي، وين راحوا؟ هاي عجاجه مال بايسكل، هسه حتى لو مال بايسكل يا معود او تاكسي. الو، ها حمودي، يا عليك مبارك. شنو يا شو، اجى رمضان وانتم صمتوا؟ شو ما حد قال لي؟ يعني صار لي شهر انا ادور على تاكساني؟ ليش؟ انا جايك بعدني بالطريق، هسه بس خليني اشوف تاكسي. هسه هسه روح، يلا روح. ماشي مع باسكل؟ او الباسكل؟ اخيك، امروتك وياك، امروتك وياك.